بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كان النبي صلى الله عليه وسلم قد حبب إليه الخلاء في مبدأ أمره قبل النبوة، وهذا ما يسمونه بالإرهاص، الإرهاص للنبوة، فيذهب إلى غار حراء في رأس جبل النور فيجلس فيه، تعبد فيه ويذكر ربه. وهذا الغار في رأس الجبل وهو متجه إلى الكعبة، وكانت زوجته خديجة رضي الله عنها تعد له ما يحتاج إليه فيذهب به معه. فبينما هو كذلك إذ جاءه جبريل عليه السلام وهو في الغار فضمه وقال: اقرأ. قال: لست بقارئ، يعني لا أحسن القراءة. فضمه الثانية قال له: اقرأ، حتى بلغ منه الجهد، قال: لست بقارئ. ثم ضمه الثالثة فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. فذهب بها صلى الله عليه وسلم إلى زوجه خديجة يرتجف من الخوف، وأخبرها بما حصل له، فقالت له: كلا والله لا يخزيك الله، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتعين على نوائب الدهر. استدلت رضي الله عنها بخصاله الطيبة على أن الله لا يضيعه وأنه سيحفظه. ثم ذهبت به إلى ابن عمها، وكان متحنثا على دين إبراهيم وقد قرأ الكتب تعلم منها، أخبره بما حصل له، فقال له: هذا هو الناموس الذي كان ينزل على موسى، الذي ينزل على موسى يعني جبريل عليه السلام. وطمأنه، ثم قال: ليتني أحضر إذا أخرجك قومك من بلدك. قال: أو مخرجيهم؟ قال: نعم، ما جاء أحد بمثل ما جئت به إلا أخرج، ولئن أدركني ذلك لأنصرنك نصرا مؤزرا. فطمأنه، طمأن الرسول صلى الله عليه وسلم حتى ذهب عنه الروع الذي حصل له. والله تعالى أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.